لما تحب تقرأ عن أكبر مجازر واستئصال عرقي في التاريخ هتلاقيهم 3 مجازر: مجزرة السبي البابلي في القرن السادس قبل الميلاد، ومحرقة هتلر في القرن العشرين بعد الميلاد، ومجزرة بني قريظة في القرن السابع بعد الميلاد. وسبحان الله يا مؤمن إن ال3 ضد اليهود، وكأن اليهود يعني ناس أبرياء مسالمين، بيعدي عليك الواحد فيهم بكل وداعة وبحب وبيقول لك شالوم عليك يا عم الحاج، ثم يمضي في شالوم. اللي يخصنا من الحوادث دي هي قضية بني قريظة، بعد ما كتر الكلام فيها وبيقولوا إن النبي محمد عليه الصلاة والسلام قتل 700 يهودي بريء مسكين في حفر لهم أخاديد وقتلهم فيها، يعني 700 نفس بشرية ماتت، وحط خط تحت 700 نفس بشرية دي. لكن السؤال المهم، ايه الفايدة من ذكر العدد والتركيز عليه سوى الاستهلاك العاطفي؟ يعني لو كان الحكم بالقتل ظالم فقتل نفس بشرية واحدة بس يعتبر جريمة، ولذلك ربنا سبحانه وتعالى بيقول: من أجل ذلك كتبنا على بني إسرائيل أنه من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا، ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا. ولو كان الحكم عادل فالمقتول يستحق القتل، فمش هتفرق إذا كان المقتول 1 ولا 1000 إذا كانوا كلهم فعلا أجرموا ويستحقوا القتل. القصة باختصار وبدون تفصيل مكرر إن النبي صلى الله عليه وسلم دخل المدينة وأقام تحالف مع اليهود الموجودين جوه المدينة. اختصار التحالف بيقضي إن المدينة دولة يسكنها الجميع، وإن الجميع ملزم بالدفاع عن المدينة المنورة ضد أي معتدي يعتدي عليها. غادر اليهود كعادتهم، واتفق يهود بني قريظة مع المشركين اللي جايين من خارج المدينة إن هم لا يبقوا في المدينة المنورة مسلم واحد بداخلها، وساعدوا المشركين بالمال والسلاح والرجال. فتخيل معايا كده ان الآيات عكست، والمأمور ان هو يدافع عن المدينة أصبح بيساعد على غزو المدينة وبيساعد على قتل الأبرياء اللي موجودين جوه المدينة المنورة. وهنا بقول لك حط نفسك مكان النبي صلى الله عليه وسلم، لو كنت مكان النبي صلى الله عليه وسلم هتعمل ايه؟ طبعا بكل بساطة كل اللي بيسمعني يقول لي طبعا هنقتلهم. أقول لك غلط، النبي صلى الله عليه وسلم ما عملش كده، بالعكس أنا بدعي إن النبي صلى الله عليه وسلم استعمل مع اليهود أقصى درجات العدل والرحمة. هقول لك إزاي. بعض المسلمين صعب عليهم بني قريظة وطلبوا من النبي صلى الله عليه وسلم إن هو يحكم فيهم واحد حليف لبني قريظة في يوم من الأيام، يعني يمكن يرأف بيهم شوية. وهنا النبي صلى الله عليه وسلم قال لهم: إيه رأيكم في سعد بن معاذ؟ رحب جدا المسلمين. واليهود كانوا متحصنين في حصن، ما نزلوش من الحصن دوت إلا لما عرفوا واطمنوا إن سعد بن معاذ هو اللي هيحكم فيهم، طبعا لأنه كان حليف ليهم في الجاهلية، وظنوا إن سعد بن معاذ هيحكم حكم في صالحهم شوية. وهنا ممكن نقول إن دي أول وآخر محكمة في التاريخ يختار فيها المتهم القاضي اللي هيحكم عليه. ولكن كانت المفاجأة إن سعد بن معاذ حكم عليهم كلهم بقتل الرجال وسبي النساء والذراري. لكن السؤال المهم، هو سعد بن معاذ جاب الحكم ده منين؟ هو كان في آية في القرآن الكريم بتقول بالحكم ده؟ لا. طب هل كان في حديث عن النبي صلى الله عليه وسلم بيقول بالحكم ده؟ برضه لا. أمال جاب الحكم ده منين؟ الظاهر إن سعد بن معاذ كان عارف كويس القانون اليهودي اللي موجود في سفر التثنية، قانون الحرب اللي بيقول: لو دخلت قرية إن لم تسالمك بل عملت معك حربا فحاصرها، فإذا دفعها الرب إلهك إلى يدك فاضرب جميع ذكورها بحد السيف، وأما النساء والبهائم والأطفال فتغتنمها لنفسك تأكل غنيمة أعدائك التي أعطاك الرب إلهك. هنا بقى اتصدم اليهود، قالوا إيه ده؟ لا مش لاعبين، هو اللي احنا بنعمله في الناس هيطلع علينا ولا إيه؟ فكانت أول محكمة في التاريخ يختار فيها المتهم القاضي، ويكون الحكم اللي يحكم به القاضي من كتابه وقوانينه اللي هو مؤمن بيها. وانا بدعي ان دي اكثر المحاكم عدلا ورحمة في التاريخ. وبعدين يجي واحد يهودي او واحد متأثر بالدعاية اليهودية يقول لك ان الحكم كان ظالم. ممكن واحد يجي يسأل ويقول ليه النبي صلى الله عليه وسلم ما عملش اليهود كأسرى حرب؟ لكن السؤال بقول له: انت ليه مصدق نفسك ان هم أسرى حرب اصلا؟ اسير الحرب هو اسير الدولة المحاربة، مش واحد من الجيش اللي المفروض يدافع عن الدولة وبعدين يروح يتحالف مع اعدائها. وهنا المفروض يتطبق عليهم قانون الخيانة العظمى مش قانون الأسرى. وبعدين مين قال إن كل أسير حرب لازم نعفو عنه؟ أسير الحرب في الشريعة الإسلامية والقانون الإسلامي بيطبق عليه 4 حالات، أولهم القتل، وممكن يكون العفو أو غيرها من الأحكام. يؤيد حكم النبي صلى الله عليه وسلم أو حكم سعد بن معاذ اللي وافق رضا ربنا سبحانه وتعالى ورضا رسوله إن النبي صلى الله عليه وسلم ما قتلش كل اليهود، ولكن قتل كل اليهود المجرمين. وكان النبي صلى الله عليه وسلم
حريص ان هو يعفو عن كل انسان لم يشارك في هذه الخيانة وهذه الجريمة. لكن للأسف الخيانة كانت متجذرة جدا في اليهود، وما كانش فيهم غير واحد بس رفض الخيانة ونقض العهد وقتل المسلمين الأبرياء اللي كانوا موجودين في المدينة المنورة. راوت عنه كتب السيرة، كان اسمه عمرو بن سعد القرظي، والنبي صلى الله عليه وسلم عفى عن عمرو ولم يقتله بجرائم اليهود الأخرى. لكن السؤال الأكثر أهمية، لو كان اليهود فعلا نجحوا في قتل كل المسلمين قبل ما تنتشر الدعوة الإسلامية ويكون فيه مسلمين أصلا، محدش كان يفتكر حاجة في التاريخ ويقول إن اليهود قتلوا ناس أبرياء في المكان ده. ومش بعيد كان يكون يوم إبادة المسلمين في اليوم دوت عيد يهودي بيحتفل بيه كل اليهود في العالم، ومعاه المسيحيين والعلمانيين على غرار الكريسماس المسيحي. لذلك النبي صلى الله عليه وسلم فعل ما يجب فعله بغض النظر عن دعوات الشجب والإدانة، لأنها من الآخر مش بتأكل عيش ومش بتحيي ميت ولا تقيم دين، طالما الحكم كان حكم عادل وإن الظالم أخذ جزاؤه. والخلاصة زي ما شفنا إن اليهود على مر التاريخ دايما بيدعوا المظلومية، فمرة يقولوا إن نبوخذ نصر قتلهم في العراق، ومرة يقولوا إن هتلر حرقهم في ألمانيا، ومرة تانية يقولوا إن النبي صلى الله عليه وسلم قتل اليهود في بني قريظة. ولكن الحقيقة إن اليهود على مر التاريخ بغدرهم وخيانتهم ودسائسهم هي اللي بتعرضهم للعقوبة في كل وقت. ما تنساش لو عجبتك الحلقة تعمل لنا شير ولايك وسبسكرايب للقناة، ولو عندك شبهات معينة محتاج إن احنا نقدم عليها حلقات ممكن تسألها عن طريق رابط القناة في وصف الفيديو، أو هتلاقي صفحتي الشخصية برضو في وصف الفيديو. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.